جاهزين محضرينها. الله يشفيك. أنا حلمي من وأنا صغير إن أروح بطولة، هذه البطولة، لكن ما قدرت. بتكون في البرازيل وجنوب أفريقيا وروسيا في آخر الدنيا. بس لما أكون أنا كعربي وأول بطولة لكأس العالم أحضرها في بلد عربي، هذا فخر. صعوبات كثيرة زي الطقس، الأجواء الحارة، الشمس، الرمال، الكثبان الرملية، والحيوانات المفترسة. يعني أنا في أوقات كنت بمشي بيكون ماشي جنبي ذئب. نستقبل العالم كله، نستقبل ملايين الناس. احنا فخورين جدا بهالشيء، واحنا نحاول نمثل القطريين باحسن تمثيل. اي واحد انتقد قطر ترى بيجي قطر، ولو العالم اللي ينتقدون قطر يركزون على بلادهم ويركزون على المشاكل اللي في بلادهم وايد احسن لهم.